ازيكم؟ ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض طريقه وصفه سهله قوي، كشري المصري. زي ما انتم شايفين معانا المقادير بتاعتنا: عدس بجبه، ورز مصري، عدس اصفر، شعريه، مكرونه مسلوقه، وبصل هنا متقطع جوانح اهو شرايح، وعندنا حمص. الحمص ده كان منقوع بيتسلق دلوقتي. ويلا مع بعض هوريكم هنبدأ الطريقة ازاي بشكل سهل خالص. اول حاجة هنا هنجيب عندنا البصل بتاعنا. البصل ده متقطع اهو، هنديله رشة ملح اهو، رشة ملح، وهنديله رشة دقيق. احنا عايزين البصل بتاعنا يطلع ايه، مقرمش وطعمه حلو. ونبدأ ندعكه ببعض كده، ندعكه كويس كده عشان نخلي الدقيق يخش فيه كله. زي ما انتم شايفين كده. واكون مجهزة عندي حلة بتاعتي على النار وفيها زيت. خليكم معايا ثواني. عندي الحلة بتاعتي اهي فيها زيت، وانا حطاه على النار بيسخن. فانا عايزه اختبر بقى السخونيه، اشوف كده الزيت بتاعنا بدأ ايه، يبقى سخونيته كويسه. فهاجي هنا اجيب البصل بتاعي احطه في المصفى، احطه في المنخل ده كده. اعذروني عشان بس بصور لوحدي. هنا حطيت البصل اهو في الايه، في المنخل، عشان لو في اي دقيق زياده ينزل. واجي اخد البصل بتاعي واحطه في الايه، في الحله. التعفيره دي بتخلي البصل يطلع ايه، مقرمش، ويطلع طعمه حلو قوي. ولازم تبقى ايدي فيه بقى، مينفعش البصل ان انا اسيبه، لازم يطلع معايا لونه ذهبي كده وحلو. وهحمره وارجع لكم. بصوا بقى دلوقتي في اثناء ما انا بحمر البصل بتاعي على النار اهو، انا ايدي فيه، بحط معلقتين زيت ومعلقه كبيره توم. وعندي هنا الصلصه بتاعتي انا ضرباها وحاطه عليها قرن فلفل شطه اخضر او احمر حسب انتوا الرغبه بتاعتكم، حامي او بارد، هو بيديلها طعم حلو. ومعلقه توم ني وحطها على النار. وهحمر التقليه بتاعتي هنا واطشها على الصلصه. اعذروني عشان انا بصور بنفسي، سامحوني معلش. الكاميرا بتتحرك شويه مني فغصب عني. اول ما التونه هنا عندي لونها يصفر اديلها معلقه خل واحطها فوق الصلصه. احمرها وارجع لها. هنا معايا اهي بدات تصفر، هنزل عليها بالخل. مش عايزين يبقى لونها ذهبي.
هنا بقى نرجع نبص نشوف العدس بتاعنا، هو يا دوبك اهو بدأ ياخد الغلوة بتاعته دي. هنحط الشعرية بتاعتنا، ناخد بالنا عشان هي الشعرية بتبقى فيها حرارة كاملة، تبقى سخنة. وهنحط الرز بتاعنا، مسكي يا جنى لو سمحتي. وهنحط الملح بتاعنا، طبعا ايه كل واحد عارف مقدار الملح اللي يحتاجه او ممكن تدوقيه. هنقلب بقى كويس عشان الملح. وهدوق احلى كشري. هنا هنحتاج نزود حبة مية. حبة الجوز، حبة الجوز. وهنا اهو معانا الكشري اهو، حطينا له ميته وهنسيبه بقى يستوي ونرجع له تاني. بصوا معانا هنا الصلصة ريحتها رهيبة جميلة قوي، بسبب ان احنا حطينا عليها ايه معلقة توم ني وقرن فلفل. وهنيجي نعمل مع بعض هنا ايه، اللي بيحب الشطة بقى على حسب انتي بتحبي قد ايه. بنفس الطاسة اللي كنا بنعمل فيها تقلية الصلصة نحط معلقتين شطة ومعلقة، نحط لها معلقة زيت صغننة. هنشوح الشطة بتاعتنا دي يعني. انا بحب اعملها بالطريقة دي تطلع تحفة. ممكن تحط لها توم بس احنا حاطين توم بزيادة فمش محتاجين، يدوبك بس اول ما هي تبدأ تسخن معايا. اول ما الاقيها تسخن معايا اروح حاطة عليها ايه الصلصة، وتبقى دي طبق جانبي للي بيحب الشطة. اهي بدأت اهي عشان ما تنحرقش، تاخدي بالك. الطاسة دي احنا كنا بنعمل فيها اصلا التوم. هنا الصلصة بتاعتنا ايه شغالة مبكبكة. ناخد منها مغرفة ونحط كده، بس بعيدي وشك عشان خاطر الريحة بتبقى صعبة. نحط الغرفتين كده. نسيبها بقى ايه ماما عندي التليفون يا ماما. بتبكبك اهي. بعد كده نحطها في ايه طبق صغير.
تبقى دي طبق شوطة جانبي جنب الدقة جنب الصلصة بتاعتنا. طبعا انتي الشطة ممكن تحطيها زي ما انتي تحبي، عايزة اكتر من كده براحتك، بس احنا بقى في قولون مش عايزين نتعب نفسنا اكتر من كده. هرجع لكم بقى اما نغرف الكشري. وهنا بقى بيكون ده شكل طبق الكشري بتاعنا، ومعانا طبعا الشطة بتاعتنا اهي، اللي يحب يحط، والدقة. اتمنى يا رب تجربوه وان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله تعجبكم القناة بتاعتنا، وجربوا كل الوصفات اللي بقدمها لكم، واشوفكم ان شاء الله على خير. واتمنى ان انتوا تدعموا قناتي بلايك واشتراك في القناة وتفعلوا زر التنبيهات، واشوفكم ان شاء الله في فيديو احسن، في فيديو جديد.